وكم من بيت من بيوتكم أيها المؤمنون والله لا يستطيع الشيطان أن يدخلها. لماذا؟ كم واحد منا كان الشيطان يريد أن يختطفه فاختطفه الملك قبل أن يصل الشيطان إليه. وكم من داء ومرض دفعها الله عنك بحفظ الله لك بالملائكة الذين حموك. وكم من نائم لأنه توضأ قبل النوم بات وعلى رأسه ملك، وفي شعاره أي في لحافه ملك. وكم من إنسان منا كان الشيطان يريد أن يوقظه بالفزع، حلوم وكوابيس، ولكن الله أوقف على رأسه ملكا لحمايته لأنه قرأ آية الكرسي. وكم من بيت من بيوتكم أيها المؤمنون والله لا يستطيع الشيطان أن يدخلها. لماذا؟ قرأتم فيها سورة البقرة فوقف على أنقابها وأبوابها الملائكة، لا يستطيع الشيطان أن يدخلها. طيب إذا ما قرأنا سورة البقرة نام معنا الشياطين تحت البطانية ونزغوا بين الزوجة وزوجها وبين الأبناء ووالدهم، فصارت الفوضى والمشاكل والشحناء، بل هناك أمراض سببها الشيطان يحميك الله بالملك منها. وقال أيوب إني مسني الشيطان بنصب وعذاب، فيأتي الرحمن ويرسل ملائكته الأطهار فيحمونك. إذن من أجمل معاني الحياة أن تستشعر أن معك أحد. مشكلة الإنسان إذا دخل في غرفة يريد أن يعصي الله سكر الباب وسكر النافذة وأرخى ستارة. يا حبيبنا معك ملك، هو ملك معك لا يمكن تسكر عنه الباب. ولذلك لو أن والدك معك في الغرفة وأنت تعصي ما عصيت، ولو أنك تعلم أنك في غرفة وفي السقف كاميرا ما أذنبت. طيب متى يغيب عنك الملك؟ لا يغيب إلا إذا دخلت الخلاء. ولذلك إذا رأيت واحد يطول في الحمام، إيش معنى ذلك أكرمكم الله؟ الشيطان بعضهم يحبسه في دورة المياه. نعم، التطويل في دورة المياه من كيد الشيطان. والحبيب أمر الإنسان عند الخلاء أن يستعجل، لأن فترة ذلك الملك يبتعد عنه. وكذلك يبتعد الملك عن الجنب حتى يغتسل. ويقال لمن أجنب لا تطيل، وإن كنت تريد النوم فتوضأ أو اغتسل قبله، إن اغتسلت فحسن، وإن توضأت خففت. لما؟ لأن الجنابة سميت جنابة لأنك تجتنب الطاعة، والملك يجتنب حمايتك حتى تغتسل تعود الحماية من جديد. أنت بحاجة لهذا الحامي، وأنت أيضا بحاجة أن تستشعر الحياء منه وهو يقيد عليك. من كرامة الله لك يا مؤمن أن العبد المؤمن إذا اتقى وأطاع هو خير من الملك. كيف يا شيخ؟ وهذا خلقوا من النور وهم سجد ركع يخافون ربهم من فوقهم. قال أهل العلم وهو القول الراجح بلا شك، لأن الملك ركبت فيه الطاعة ولم تركب فيه الشهوة، فلا خيار له إلا أن يطيع. أما أنت وأنا ركبت فينا الشهوات وسلط علينا الشيطان والنزغات وهوى النفس الأمارة بالسوء، ثم العبد المؤمن شرواك يترك المعصية إلى الطاعة مع استطاعته أن يذهب للذنب خوفا من الله يتركه، فيكون خيرا عند الله من الملك.